تعال اشمر حجاية وقول مشتاق. الله. لا تحسسني يمك ما له قيمة. لا. تعال اشمر حجاية وقول مشتاق. لا تحسسني عندك ما له قيمة. لا تخلينا تاني وجرحي مفتوح مثل فطر الحياطين القديم. الله. الناس اللي تفتهم ما جرحت هواي، بس المشكلة الناس الغشيم هذول اللي قبل ما عرفوا يحبون شو صارت قصص حبهم عظيمة. الله.